السلام عليكم. اليوم غنوريكم عجينه اللي غتعاونكم في رمضان. غنحتاجو كاس ديال الحليب دافي، معلقه صغيرة ديال الخميره ومعلقة صغيرة ديال السكر، بيضة وحده، نص كاس ديال زيت المائدة ونص معلقه ديال الملحة. غنخلطوا هاد المكونات مع بعضياتهم مزيان وغنضيف ليهم جوج كيسان ديال الدقيق ونخلط ونضيف ليهم كاس ثالث ديال الدقيق، وغنجمع العجينة بيديا مع معلقه ديال الزعتر. نجمعوا العجينة ديالنا وندهنوها بشوية ديال زيت المائدة ونغطيو عليها ونخليوها تخمر. نمشيو نوجدوا العمارة. الا بغيتوا العمارة غتلقاوها في الليال اللي تحت من الفيديو. مورا ما خمرات العجينة ديالنا غنقطعوها دوائر صغيرة وغنحاولوا نبسطوها كيف ما كتشوفوا من الجوانب، نرققوها من الجوانب، نعمروها بالعماره ونسدوها مزيان باش ما تحليناش وهي في الفران. حاولوا تسدوها مزيان. في الطاوه ديال الفران نضغطوا عليهم بيدينا، ندهنوهم بالصفر ديال البيض ورشوهم بالزنجلان والحبه السوداء. نخلوهم الفران درجه 175 من التحت حتى يتحمروا ونشعلوا لهم من الفوق، وبصحه والراحة.